السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة سراب تيفي، أهلا ومرحبا بكم. اليوم مشينا عند سي الحسين باش نوريكم الطريقة اللي كيتم بها عصر الزيتون. نخليكم مع سي الحسين وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. هنا كنلوحو الزيتون الرحى. بسم الله، بسم الله. هذه هي العملية الاولى ديال الطحين. من بعد ما كيطحن الزيتون كنديرو البريصه، كنجيبو من هاد البريصه كنعمروها المصاور، كاين اللي كيقول لها مصاور، كاين اللي كيقول لها الشواني، كنعمروهم بالزيتون، كنهبطو عليهم البريصه اللي كيتزيط كيهود الزيت الطابو مو الزيت. كنهزو على الزيت وكيبقى المرجان كنخويو. هذه طريقه تقليدية 100%، طريقه تقليدية 100%. كاينه البريصه الاخرى حتى هي كنخدمو بها. هذه البريصه هذه العصرية هي كنخدمو بها، كتكون خدمة كثيرة كنخدمو بها، ولكن اغلبية ال clients ديالنا حنا كيديروا البريصه الاولى ديال الليل. الزيتون كيطيح طريقو، كيطيح طريقو شوية على خاطر، كتكون الزيت ثقيلة وخاطر qualité بجوده. سالينا العصير ديال زيت العود. دابا كندوزو للمرحلة الاخيرة، هي مرحلة ديال التصفية، كتبقى غير زيت بوحدها. زيت البكر، الزيت الاولى، زيت البكر 100% طبيعية.